السلام عليكم أعزائي المشاهدين ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في محافظة واسط، مركز المحافظة الكود، وحاليا احنا بأريافها. لاقانا واحد من المعجبين ومن أهل المضايف وأهل الكرم، وأصر علينا بأنه يضيفنا ونقيم ببيته فترة من الزمن. جزاهم الله ألف خير. هي هاي مضايفنا وهاي كرمنا احنا العراقيين، وننقذ صورة للعالم العربي شنو هو العراق. قام الولد ودز اخوه بالستوته جزاه الله الف خير، وعلى مود يوصلنا لين بيتهم، وهو هذا الولد وياكم. السلام عليكم متابعين، لا تنسوا الاشتراك بالقناة. وهذا وياكم ابو علي. احنا مستانسين يا عمري. احنا بالكوت حاليا، طريق كوت عمارة، وقريبين على شيخ سعد، ونوصل هناك ونعطيكم نبذة مختصرة عن الكوت. خليكم ويانا وحياكم الله. يا جمال الطبيعة ويا الخضار، الله يجعلها خضراء وبركة عليهم أراضيهم الزراعية. حياكم الله يا حبيبي، عدنا نستشيرهم وراها. السلام عليكم، شلونكم ولاد؟ شلون الصحة؟ الله يبارك بيكم. العريس ألف ألف مبروك إن شاء الله. ما ادري بعد تسمحون لنا تطلعون باليوتيوب، ما تسمحون؟ السلام عليكم، شلونكم يا غالي؟ يحفظكم الله ينور حياتك ان شاء الله. السلام عليكم، شلونكم يا غالي؟ شلون صحتك؟ الله يبارك فيكم، الف الف مبروك ان شاء الله. وذول الجماعه اللي استضافونا جزاهم الله الف خير. وهذا العريس نبارك له من خلال قناتنا، وباركونا، وانتم كذلك المتابعين باركوا الولد الله يحفظه وبيت العامر ان شاء الله. على راسي، خير وبركه. جهز شلونك يا اخوي؟ الله يبارك فيك، شلون الصحه؟ حياك الله. لا والله شدك. وين الباتر؟ روح اليوم. خايف شيء عندك ما ادري. طبعا يقولوا بالدم ما طردوني. كان مساجد جنين. أعزائنا المشاهدين، احنا اليوم بضيافة أبو أحمد، الله يحفظه ويحفظكم ويحفظ الحاضرين، ونشكرهم جزيل الشكر على ضيافتهم وحسن الاستقبال اللي استقبلونا به. أكيد يعبرون عن الكرم اللي متربين به. أولا نتعرف وياكم على أبو أحمد. أبو أحمد، عرفنا عن نفسك يحفظك الله. أنا جاسم غافر الرحيم بالحاول الإمارة. على راسي. سكنت هذه المنطقة من الخمسينات. الله يحفظكم ويطول. ومن ذاك الوقت وهذا الوقت احنا بيتنا صار على الطريق. اللي يسافر اللي يخدم في الطريق، احنا هاي وظائفنا مفتوحة، وكل جماعتنا دائما ما يدورنا نفس النهج. عامر المضايف ان شاء الله. ان شاء الله. بوجودكم. وان شاء الله ترى الإمارة معروفين ان هي الكود مسمات باسم الإمارة. فأي وين ما تروح السيد هاي كوت الإمارة. اي نعم صحيح. وبذاك الوقت هذا الوقت لقبت بكوت الإمارة. الله يبارك فيك ويحفظك. الله يخليك. أعزائنا المشاهدين، هنا نبدأ وياكم بالتفاصيل مختصرة جدا مختصرة عن محافظة واسط، ونبدأ وياكم. بالمناسبة محافظة واسط قديمة منذ الأمد، معروفة حتى من زمن الرسول صلى الله عليه وسلم، وقبل ما زمان الرسول معروفة باسم محافظة واسط، أو ما كانت أكو أصلا محافظات، لكن التسمية مسمات بواسط. تأسست مدينة الكوت، أول مدينة بمحافظة واسط تأسست هي مدينة الكوت. مدينة الكوت أسسها الخليفة الأموي يوسف ابن حجاج الثقفي. تأسست من ذاك الوقت
ولهذا العصر ولهذا الوقت واحنا بقرن ال21 وهي ما زالت شامخة. تتصف محافظة الكوت بعدة أصناف وامتيازات. أبو أحمد، الامتيازات اللي تمتاز بها محافظة واسط ومركز محافظة الكوت بمن نجي من ناحية الموقع الجغرافي. نعم. بالنسبة للكوت هي تقريبا الرابط بين محافظات العراق. هي كانت ماكو محافظة بس هذا تقريبا أموي. كان مسافر من نينوى للبصرة. قال لازم نشيل منطقة هنا لأن المسافة هاي بعيدة. فهو أسس هذه المحافظة بهالمنطقة. جام تربط عندك المحافظة هاي. تربط كانت ميسار ماكو. بصرة، نجف، بغداد، موصل، واصل الرابط اللي في الكوت. سميت واسط لأن هي صارت وسط العراق. واكيد المشاهدين يعرفون انه كذلك من موقعها الجغرافي مطلع من الشمال الشرقي للجنوب الغربي، مطلع على حدود ايران. تشتهر كذلك اكثر شهرة بالمحافظات العراقية بواسط تشتهر بالزراعة. بمن تختص بالزراعة؟ بالمحاصيل الشتوية. العفو. محاصيل الشتوية بيها تشجيع من الدولة. الصيف هو ناجح بيها بس ما تشجيع من الدولة. اللي تشجع عليه الدولة وافر عليها. هي منطقة زراعية ناجحة 100%. لأن تدري دجلة تقريبا هو ماخذ الكل كذا. محافظة واسط من الشمال للجنوب. تتصف كذلك من ناحية الزراعة. أهل الجغرافيا يعرفون شنو الأقصد عليه. محافظة واسط مطلة بالسهل الرسوبي. السهل الرسوبي الأرض معناها سهلة منبسطة، والرسوبي تترسب بها ملوحة التربة وعذوبة الماء اللي موجودة، وجميع أراضيها بنسبة أكثر من 95% صالحة للزراعة. فجميع الأصناف للزراعة مختصة بها. من المصانع اللي موجودة بها المتميزة، احنا ما نذكر كل المصانع على مود لا نطيل على السادة المشاهدين. صحيح. شنو الموجود بها؟ هو نفط ومعمل نسيج الكوت وغاز اللي مشتهرة بها. نعم. خير وبركة. هاي معالم الكوت، وكذلك راح اطلع لكم التصوير من سماء الكوت شلون معالم البناء والاعمار اللي موجوده بها. خليكم ويانا ونطلع لكم سماء الكوت.
بالصحة والعافية. كذلك بكل محافظات العراق موجودة آثار. بمن تمتاز محافظة واسط بالآثار المشهورة، احنا ما نذكر كل الآثار حتى ما يطول الفيديو. المشهورة أكثر شيء بمحافظة واسط الآثار. شنو أسمائها وموقعها؟ النجمي بالنعمانية، غرب النعمانية. آثار النجم. وآثار واسط القديمة بالدجيلي المنارة. آثار المنارة بالدجيلي جنوب الدجيلي، جنوب الكوت. جنوب واسط هي أصلا. جنوب واسط. اي خير وبركة. هاي معلومات مختطفة نقدم لكم إياها على محافظة واسط، وإن شاء الله بكل منطقة نطب بيها نوافيكم أحداثها ومختطفات عنها. هاي محافظة واسط ومقبلين على طريق العمارة، وخلوكم ويانا أعزائي المشاهدين. وإذا عجبتكم هاي الفكرة مال أحداث كل منطقة نبدأ بيها من القدم للعصر الحالي بمختصر الكلام، إذا عجبتكم هاي الفكرة كتبوا لي بالتعليقات حبايب قلبي، وأخليها سيستم من مختطفات القناة، أو نخليها قائمة تشغيل جديدة داخل القناة مختصة بمعالم العراق. خليكم ويانا أعزائي المشاهدين ونصور الشباب اللي موجودين حاليا، وياها نختم الكلام. قبل بعد ما نبدي ويا الشباب، شنو آثارك أو شنو رأيك من خلال رحلتنا إلى خليجي 25؟ فكرة جيدة. فكرة حلوة وجيدة. ان شاء الله طريق السلام. خير وبركة ان شاء الله. الظاهر خجلان، مو مشكلة. والله الفكرة فد شيء حلو. أنا من الناس يعني أنا هسه هويتها، يعني بدي هسه أروح وياك. فكرة حلوة. حياكم الله. إن شاء الله طريق السلامة والعودة بالسلامة. الله يسلمك ويعزك يا حبيب قلبي. وين أخوي أبو أحمد، كلمة ختامية على الفكرة مالتكم. على الفكرة. والله الفكرة مالتكم يعني جيدة جدا. قل لي شلون؟ بالنسبة لكم أنتم راح تثبتون للعالم وللعالم العربي بالذات اللي يقول العراق ما بي أمان. يعني أنتم قاعد تمشون، طلعتوا من العزيزية راح تروحون حدود 500 كيلو للبصرة، تمشون ليل ونهار. شنو الخطر اللي بيها؟ خطر كأمان. امان كل خطر ماكو كل خطر. انتم قاعد حتى القوات الامنيه جاي يرحبون بينا ويسلمون علينا، وما جاي يتواكبون ويانا القوات الامنيه ويمشون ويانا لين يعرفون شنو حاليا العراق. انتم تثبتون للعالم بان العراق امان، واللي قاعد يشوفون بان العراق ما بي امان خلي يخشون والعراق بي امان، واحنا ننتصر غصبا عن الارض والماء. ان شاء الله ان شاء الله بوجودكم وبوجود الشعب العراقي بالاصرار اللي على التآخي والتكاتف ما بيناتنا. ان شاء الله ان شاء الله توفيق رب العالمين. اعزائنا المشاهدين نختم وياكم الفيديو. شكرا للمشاهده واطلنا عليكم، وهاي مختصر عن محافظه واسط. وإذا عجبكم الفيديو والفكرة من الموضوع شاركونا إياه على وسائل التواصل الاجتماعي بصورة عامة، وادعمونا باللايكات والمشاركات من عندكم. شكرا للمشاهدة وفي أمان الله.